أنا قلتها ونزيد نكررها، الناس اللي حوسوا يخربوا البلاد بقايا العصابة، اليوم قلمنا لهم الأظافر تاعهم، ولكن اللسان مازال ماشي. ويجي الوالي ويجي الوزير ورد بالك تسنيي وانت تسنيي وجدك انت، ومن بعد تلقى روحك في كذا وفي كذا، باش النشاط يتوقف. ومن بعد يطلق ابواق نتاعو، قال رانا عارفين الرئيس راه يقرر ولكن واحد ما راه يطبق. شوف le double langage. اذا السادة الولاة انا نقولها لكم رسمي، راكم محميين. أنا قلتها أمام مصالح الأمن وأمام السيد وزير العدل وأمام الحكومة وأمام كل المسؤولين في هذه البلاد، الغلطة الإدارية مقبولة ويحاسب عليها المسؤول كغلطة إدارية، ما دارش في جيبه، ما عطاش لولده، ما عطاش العائلة نتاعو، ما عطاش المحيط نتاعو. إذا وين راها الرشوة؟ ما كانش رشوة، في غلطة، غلطة تقدير. ما كانش اللي يعقدكم. أنا في مهمة اليوم إعادة انطلاق الشعلة نتاعنا، الشعلة نتاع نوفمبر 54 نعاود ننطلق بها باش نبني البلاد ونوصلها لمأمن نهائي من التلاعبات. إذن أنا واقفين معاكم، مشاكلكم هي مشاكلنا. في آخر سنة، سنة 2025 إن شاء الله، نتحاسب على عدد مناصب الشغل اللي خلقتها الولاية الفلانية والبلدية الفلانية.